من بعد ما جربنا اغلى طاكوس عند نيو سكول طاكوس، رجعنا تاني باش نجربوا ارخص طاكوس. في التجربة الاولى في هذا المطعم اللي جربنا فيها طاكوس شاف وطاكوس exotique وطاكوس légendaire وطاكوس كباب وهذا العصير بالتفاح والاناناس، وعطينا الملاحظات ديالنا بكل صراحة وحياديه. استجبوا الملاحظات ديالنا بالنسبة للطاكوس والعصير اللي كانت الكمية ديالو قليله مقارنة بالثمن، وهذا كيعني انهم كيهتموا بالاراء ديال الزبناء، ولقيناهم زادوا اشياء اخرى غادي نكتشفوها جميع في هذه التجربه. ما عليكم غير تكملوا الفيديو، دير ديك j'aime الزوينة ديالك وبارطاجي الفيديو باش يستافدوا اكثر عدد من الناس. ما نطولش عليكم ونمشيو نجربوا اول حاجة الطاكوس اللي كيجي بهذا الشكل والحجم، واللي تقدر تاخذه بالحجم اللي بغيتي ودير فيه اللي بغيتي، بحال الصوص وهاد جوج اختيارات ال poulet وال nougat، وكيبدا من 29 درهم، 45 درهم حتى ل 99 درهم. ولا بغيتي بال gratinage كتزيد 10 دراهم وهي غاده، يعني زيد الماء زيد الدقيق وانت والجوع اللي فيك. وكاين حتى ال viande hachée ولا الكباب ولا ال cordon bleu ولا ال tenders ولا ال fish، غير هي كتزيد 5 دراهم. يعني هذا اللي خديت كان ب 29 درهم، وفاش خديتو viande hachée زدت 5 دراهم ولا ب 34 درهم. الحجم ما نهضروش عليه، راه كيبان قداش ديال الا كان معاك شي دري صغير ولا كنتي شبعان وبغيتي تعيش التجربة وتمتع بالمذاق اللي كان بنين بزاف. وغادي نعطيه في التقييم 8 على 10. وندخلوا الشاف على هذا ال exotique. لا لا لا، ماشي هذا، هذا كنا جربناه في المرة اللي فاتت وكان في ال galette. انا كندوي على هذا ال exotique الجديد اللي ولا كيجي في les bols على هذا الشكل الجميل والكميه اللهم بارك والمذاق الرهيب بال nougat وال poulet والاناناس و sauce brésilienne و gratiné بالموتزاريلا والفرماج ديال ال chèvre، وكل شيء على ديك الرشيشه ديال العسل اللي كتجي من الفوق. الشكل اللي كيفتح الشهية والكميه والمذاق اللي كانوا في مستوى هربان على داك الشيء اللي موالفين. الثمن ديالو هو 64 درهم، بحالو بحال اللي في ال galette، غير هي انت كتختار كيف بغيتيه، وبجوجهم كانوا ناضين لدرجة انني ما حسيتش بالفرق. وغادي نعطيه في التقييم 10 على 10. وندخلوا على هذا الشاف اللي حتى هو كنا جربناه في ال galette، ولكن هاد المرة غادي نجربوه في ال bol، واللي كيجي فيه ال tenders وال viande hachée و sauce andalouse و gratiné بالموتزاريلا وال dinde fumée. وكيف ما ديما الشكل ديالو كيجي زوين وكيفتح الشهية والكميه اللهم بارك والمذاق هربان بزاف على داكشي اللي موالفين. الثمن ديالو هو 69 درهم، بحالو بحال اللي في ال galette، وانت كيبقى لك الاختيار كيف بغيتيه، وراه بجوجهم كانوا ناضين لدرجة انك ما غتحسش بالفرق. وغادي نعطيه في التقييم 10 على 10. واجا الشاف شوف معايا هاد ال fun box اللي كيجي على هاد الشكل وفيه ال tenders وال cheese pillow وال cheese ball وال chili cheese وال mozza sticks اللي كانوا مقرمشين وغارقين بالفرماج والمذاق اللي كان بنين بزاف لدرجة ما غتبغيهمش يساليو بكثرة البنه اللي فيهم. الثمن ديال ال box هو 69 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 10 على 10. وهذا العصير اللي كنا خدينا في التجربة اللي فاتت بالتفاح والاناناس واللي كان منعش وفيه مذاق زوين بزاف، غير هو كنت عاتبت عليهم في الحجم اللي كان صغير بزاف مقارنة بالثمن اللي هو 25 درهم. هاد المرة لقيتهم زادوا ليه في الحجم وخلاوه بنفس الثمن والجودة والمذاق اللي كيف العادة كيجي بنين ومنعش. وخديت حتى هاد العصير بال fruits rouges اللي كان bien glacé وبنين بزاف ويستاهل يتجرب. الثمن ديالو حتى هو 25 درهم، وغادي نعطيهم في التقييم 10 على 10. وبهاد المناسبة قلت علاش لا ما نكملش الموني ديال les tacos اللي بديت، واللي كيكونوا ستة les tacos بالامضاء ديال المطعم، وكنا جربنا فيهم ال chef وال exotique والكباب و légendaire. وباش نكملوا التشكيلة خديت هاد ال tacos authentique اللي كيجي على هاد الشكل والحجم بلا gratinage، وفيه ال viande hachée وال poulet وال fromage cheddar و sauce algérienne. التشكيلة كانت مزيانه والبنه ما نتذاكروش عليها. المشكل اللي ما غاديش تفهم هو واش طاكوس كيسالي دغيا ولا ما عرفت انا اللي كنزرب عليه بكثرة البنه اللي فيه. الثمن ديالو هو 59 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 10 على 10. وهذا الشاف tacos fish cheese، وحتى هو من نفس الفئة، وكيجي بال pavé de cabillaud وال fromage cheddar وعصير الحامض. وهذا الناس اللي كيعجبهم الحوت وبغاو يجربوه في الطاكوس. المذاق كان عادي ولكن ما كانش خايب لدرجة تخربقت ما عرفتش واش عجبني ولا ما عجبنيش. الا كنتي اول مرة غتمشي لهذا المطعم ما ننصحكش تجربه حتى تجرب الطاكوسات الاخرين حيتاش كانوا احسن منه، وهذا كيبقى الراي ديالي وما كنلزمكش به، حيت الاكل اذواق والاذواق لا تناقش. الثمن ديالو هو 59 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 8 على 10. وشوف ليا الشاف هذا المنظر ديال هذا الميلك تشيك ومتع ليا عينيك قبل ما تبداه، واللي كيصوبوه في المطعم. المذاق كان واعر وبنين بزاف والحلاوه ديالو كانت زوينة و bien glacé. كنصحك تجربوه على حسابي وما غاديش تندم. الثمن ديالو هو 30 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 10 على 10. واخر حاجة غادي نجربوها اليوم هي التيراميسو بالكندر بوينو والكراميل، اللي حتى هي كتجيب هذا الشكل الجميل والمذاق الرائع اللي ما كتبغيش يسالي بكثرة البنه، وحتى هي تستاهل تجرب. الثمن ديالها هو 30 درهم، وغادي نعطيها في التقييم 10 على 10. نيو سكول طاكوس هو مطعم الاختصاص ديالو هو الطاكوس، اللي الا ترجمنا السمية ديالو للعربية غتكون المدرسة الجديدة، وراه بصح اسم على مسمى، يعني طاكوس دايرين ليه ال mise à jour. شتي شنو كاين هنا؟ كاين انا. البنه والجودة والثمن اللي كيبدا من 29 درهم وراه في متناول الجميع، يعني غير لما بغيتيش. الخدمة كانت واعرة بزاف، ولاحظت باللي الناس اللي خدامين تماك كيعطيو الخاطر للزبائن وكيساعدوهم في الاختيارات ديالهم بكل حب وسعه خاطر. تقييم التجربة هو 10 على 10، والمطعم كاين في بورغون في شارع توجطات. chef bowl، وهذا l'exotique، وهذا fun box، وهذا ال little ديال الدراري الصغار صغيورين اللي ما فيهش الجوع بزاف. غادي نتسناكم تكتبوا لي تحت شكون جرب هذا المطعم واشنو الراي ديالكم فيه، وتقولوا لي شنو تبغيو نجرب ثاني في سلسلة مطاعم مجهوله. كان معكم اشرف من صفحة اشرف هلاك، وما كاينه القصة خويا، وتهلاو.